مساء الخير، مساء الحب، مساء النور. واش راكو حنوناتي؟ ان شاء الله راكو بخير وعلى خير، ويلاقيكم هاد la vidéo ان شاء الله بصحيحتكم هانيين ومتهنيين ان شاء الله يا ربي. اول حاجة نبداو بها كما العادة نصلوا ونسلموا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. وصفتنا لنهار اليوم حبوباتي جبت لكم تشاراك العريان، يجي ما شاء الله اروع ما يكون، يعني يجي شوفوا مرمل هشيش، يعني هذيك الحشوه معسله، يعني اروع ما يكون. شوفوا كي راني نقسم لكم في الحبيبة، جاء اروع ما يكون حبوباتي. كملوا ان شاء الله معايا la vidéo للاخر باش تعرفوا طريقه التحضير، ونتمنى من كل حبوباتي تدعموني بهذاك ال j'aime la vidéo والاشتراك اللي ماهيش مشتركة معنا. نقول لكم كامل اهلا وسهلا ومرحبا بكم عند اختكم ام نادر وامين. وندخلوا للمطبخ تاعنا. جيبي اختي كاش باش تروني ورواحي نديرو كيف كيف تشاراك العريان. واش عندنا؟ عندنا شوفوا 250 غرام تاع زبدة طرية، يعني بلاكيطه تاع ماني ولا اي نوعية تحبوا تخدموا بها. عندنا كاس ونص تاع سكر ناعم، عندنا عطر الماء الزهر، وعندنا يعني la vanille، وفنجان زوج فناجل تاع الزيت تاع لاتاي حبوباتي. يعني هذه العجينة درت بها معكم الكعكات مسكرين، يعني شوفوا كما نقولوا هي نفس العجينة برك هذه السكر فيها زيادة وفيها البيض. هذه هي حبوباتي. وعندنا زوج فنيجلات تاع مزهر تاع لاتاي ثاني زوج فنيجلات مزهر، ويعني وزوج حبيبات تاع اولاد الدجاج، يعني حبيبه درتها complet وحبه درت غير الصفار وخليت بياض البيض باش يعني نغطسوا فيها الحبيبة تاعنا تاع التشارك. يعني تجي هاد العجينة اروع ما يكون. انا معتمدتها يعني في الكعكات والتشارك والعرايش، ونزيد ندير بها التشارك العريان، يعني ندير فيها غير السكر زيادة حبوباتي، parce que الكعكات والتشارك ما نديرولهمش السكر بزاف parce que يتسكروا، والتشارك العريان يعني ما كما نقولوا ماشي حيتسكر ولا لازم نديروا له السكر باش يجينا حلو. يعني هكذايا في 250 غرام ديروا كاس ونص تاع سكر glacé، يعني يجيكم الذوق هذاك هو حبوباتي. وهنايا نجو نطموها بعد اللي يعني دربتهم هكذايا، دخلتهم كامل هذوك السوائل في بعضيتهم. نجي ندخل لهم الفارينه، وعندي يعني نص paquet تاع la levure تاع خمارة، يعني تاع الحلويات، يعني اللي هي مغرفه صغيرة حبوباتي. ونبدا نطم فيها بالفارينه، يعني حتى وين تشكل لنا عجينه طرية يعني نقدروا نخدموها. يعني تجي شوفوا يجي هذا تجي هذه الشارك يعني اروع ما يكون. يعني شوفوا نروحوا نولوا غير يعني للحلويات التقليدية تاعنا، يعني كما نقولوا قال لك جديد حبو والقديم لا تفرط فيه. هذه هي حبوباتي. نديروا شوية بريستيج، نديروا شوية تقليدي، وهي رايحة حبوباتي. وهنايا حنوناتي شوفوا جيت وزنتهم معاكم كما نقول لكم toujours، يعني باش الخدمة تاعنا تكون منظمة، يعني هكذا نوزنوهم كامل. ولا ما عندكمش ميزان شكلوهم يعني كويرات كما نقولوا كي حبه المشوك هكذا حبوباتي. انا درتهم هنايا 30 غرام حنوناتي، درتهم 30 غرام. ونجي هنايا تانيك للعقده تاعي، ومن بعد نديروا العقدة. يعني العقدة ثانية كنت درتها معاكم. هنا واش عندي؟ عندي 3 كيلات تاع كاوكاو محمص ومرحي، وعندي يعني نص كيله تاع السكر حبوباتي. نخلطوهم هكذايا ندخلوهم في بعضياتهم، نزيد لهم عطر هنايا عطر الماء الزهر، يعني باش يجوا من السمين ويجوا معطرين بريحه المازهر. شوفوا يجوا ما شاء الله ريحه la vanille وريحه المازهر، والله يصدقوني واحد التشويركات من يديكم اروع ما يكون، صدقوني غير جاو اروع ما يكون. وهنايا زدت لهم مغرفه تاع الزبدة ومغرفه تاع يعني تاع السمن. الزبدة كانت كما نقولوا كانت عندي شوية في البيضة امسحتها وزدتها يعني. وهنايا نقعد شوفوا نعجن نحك في هذاك السكر مع الكاوكاو، يعني حتى وين يتعسل لي، يعني هذيك حبه السكر تذوب في حبه الكاوكاو حبوباتي، يعني باش الحشو تاعكم يجيكم طري ويجيكم الشباب ويقعد معسل في الحبة تاع يعني تاع الكعكات ولا تاع التشارك. يعني شوفوا عجنوا مليح هذاك الكاوكاو، عجنوه حتى تشوفوا العسل في يديكم ولا يتلاصق هكاك، باش يولي يجيكم يعني في التشارك ولا في الكعكات تجيكم يعني كما نقولوا الحبة تاعكم معسله في قلبها. وعندنا كاوكاو effilé، وعندي هذيك بياض البيضة درت لها شوية la vanille باش تعطيني هذيك la dorure وتنحي لي يعني هذيك الصفاره تاع البيض، يعني وتجي الحبة حميمره. ومن بعد نحلها هكذا يا حبوباتي كما نقولوا، وندير يعني البوده تاعي تاع العقدة. يعني العقدة تاعي ما وزنتهاش، يعني وزنوها واحد كما نقولوا 15 غرام ولا، ونروليوها هكذايا ونديروا التشويركه تاعنا. شوفوا الله يبارك كيفاش جاتنا. ومن بعد نغطسها في بياض البيض ونرمدها في الكاوكاو effilé. وانتم حبيتوا ترمدوها في كاوكاو يعني عادي، رمدوها في كاوكاو عادي ثاني كيجي ما شاء الله. انا هنايا رمدتها في الكاوكاو effilé، ومن بعد اللي كملتهم كامل ستفتهم هكا في الصينية تاعي وندخلهم يطيبوا. كي يطيبوا لي من تحت نشعل لهم من الفوق. شوفوا كيش جاونا اروع ما يكون. شوفوا هذيك la vanille في البياض البيض، شوفوا هذيك تعطينا هذيك la dorure، يعني يجي الوجه تاعهم بزاف شباب حبوباتي. ونعطيهم هكذايا غير رشه خفيفة تاع سكر glacé. هذا ما كان خياتي، ويجوا واحد التشويركات من يديكم، يعني اروع ما يكون. هنايا شوفوا كي كملتهم، يعني كملت الصينية الاولى راني درت لها هكذايا saupoudrيت فوقها غير شوية هكذايا رشه خفيفة تاع السكر glacé باش نكسر اللون وتعطي لها داك المنظر الجميل. وكما نقولوا من بعد هذيك نزيد نطيب، كي نزيد نحط فوقهم نزيد ثاني saupoudrer فوقهم سكر glacé وهي رايحة. شوفوا كيش جاتنا، جاونا اروع ما يكون حبوباتي. يعني نتمنى من كل قلبي ان شاء الله تجربوهم. وهنايا شوفوا كي حطيتهم لكم في صحن التقديم ودرتهم في الكيسات. شوفوا حنوناتي كيش جاو، يعني راهم ينطقوا، جاو اروع ما يكون. نتمنى من كل قلبي ان شاء الله تجربوهم وينالوا اعجابكم وينالوا ارضاكم. وما تنساونيش بال j'aime la vidéo والاشتراك اللي ماش مشتركة معنا. ونخلي لكم الهنا والامان، واستناوني ان شاء الله غدوه في فيديو اخر ان شاء الله في حلوة واحدة اخرى. وشوفوا هنايا كي راني نقسم لكم في اخياتي، شوفوا كيش جات، جاو اروع ما يكون. شهيد حنوناتي في الجنة. الى اللقاء، الى الملتقى ان شاء الله.